هذا مكيف ربع طن انقطع الحين من السوق، فوديته كذا محل على اساس انه يصلحه، قالوا ما يتصلح، التحكم محترق عندك مثل ما تشوفون. رحت ادور تحكم ما حصلت، فشبكت الويرات وتحت التجربه، ولاحظوا الحين اشغله الله يستر اشتغل. لاحظتوا عندي اهم شيء المروحه والكمبريسر شغالين، لاحظوا على مسكة اليد اشتغل الكمبريسر. راح اشبك الويرات الحساسات مع واير واحد واحط له مكثف وخلاص يشتغل، يكون دايركت من تشغل كهرباء يشتغل. وهذا ربع طن يمكن على اللوح الشمسي يشتغل. فان شاء الله استفدتوا من المحتوى.